خوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je donne un gros bisou pour tous mes amis. ما كاينش الفراق. خوتي، دابا بغيت ندير واحد la recette ديال غنديرها بشرائح الفطر، les champignons. انا تواجد عندي، ما عنديش les champignons frais، تواجدوا عندي غير les champignons في البواطه ديال البواطه، و la crème fraîche، ها هي crème fraîche ديال البواطه. Normalement انا كنت كنديرها ب la crème fraîche Excellent، زوينة هذه، انا شريتها من المكازا حدايا. المهم هاد les champignons، هادشي اللي تواجد عندي، وكنرافقو هاد la recette، كنرافقوها مع les frites، كتجي زوينة ورائعه. المهم دابا نديرو المقيله ديالنا فيها الزيت، وغنديرو واحد ال morceau ديال la viande tendre، كتكون هكا اللحيمه tendre، ما فيهاش العرق. هذه la viande tendre كيطيب بحال اي كتشنشني هكا. الراجل عندي هو تيبغي هكايا لان الطبع ديالو، المهم هو كيعجبو هكا. عندي شد هاد اللحيمه، غندير الزيت حتى يحمى حمى حمى مزيان، وكتحطي اللحيمه كديري لها تش تش على الجهة الاخرى. راه كيديروا هادو المطاعم الكبرى، وهاد la recette كي الناس في برا بزاف كيبغيو بحال هكايا، ماشي بحال حنا كنشدو اللحم كنشوو كنشوو حتى كنقطعوها فيه. لا، هادو كيبغيو ياكلوا اللحيمه بدمها. المهم خوتي، هاد la recette غنديرها للزوج ديالي وانتم معنا، وانا غنفور ليا واحد الكسيكسو ديال القمح بلدي. المهم خوتي، انا المهم ندير هاد la recette نعطي لراجلي يتغدى هو الاول، كيدوق ليبرا، انا معطلة بالغدا، ندير ليه la recette ديالو، عاد ندير انا كسيكسو، غندير غير شوية ليا. وهذا خوتي كلكم في القلب، كلكم فوق راسي وعينيا. اختكم ناديه كنسلم عليكم، وانا مبغيتش داك الصداع اللي كاين في هاد اليوتيوب، هاد البلبلة وهاد الهضورات وداك الشيء. انا بغيت هادشي يطفى وهمد، وكل واحد يشوف يخدم على راسو، كل واحد يديها في القناة ديالو. وزعما راه شوف، الله الا بغى يعطيك راه غيعطيك، الا مبغاش يعطيك ما يعطيك. بحال نهار كان جا الزلزال، غمضتي عينك كاع بنادم خرج الزنقه، كاين اللي بات في الزنقه، كاين اللي ما لابس كاع حوايجو. راه هكا، الله الا بغى يعطيك شي حاجة راه ماشي تديري اليوتيوب، الله بغى يعطيك راه بلا يوتيوب غيعطيك. هادشي اللي كاين خوتي هو هذا. انا والله بقيت كنقد نوض، عاد كنبغي نشقى جالسه، راني قاعدة في الكرسي. هذوك اللي ورايا راه الفران، الفران هادو ديولي هنا دايرهم هنايا. المهم هو هذا خوتي، غادي ندير المقله، الزيت يدار مزيان، سخون مزيان. دابا خوتي عندي بطاطا فريت ديال مرجان، ماشي بطاطا العاديه، فريت ديال مرجان congelée. غادي ندير واحد الجهة هنايا، نزيد واحد شوية. هاد البطاطا غادي نخليها في القلايه الهوائية ديال الضو بلا زيت. المهم اخوتي غنقليها في القلايه الهوائية. المهم وغادي ندير معكم اللحيمه دابا. دابا خوتي اللحيمه ديالي ها هي اللي قلنا كتكون بلا عرق. المهم غادي نديرها في المقله ديالي هنايا. خليها طيب واحد شوية ونقلبوها شوية على الاخر. هاكا خوتي اللحيمه كتجي محمرة هكا، كطيب على الجهات جوج جوين، كتجي محمرة هكا. دوكا راني درت هذوك les champignons، راني درتهم كيطيبوا. ملي غيطيبوا واحد شوية غنحيدهم ونكب la crème fraîche. دابا خوتي غنزيد هذيك البواطه ديال la crème fraîche، غنزيدها هنا على هاد les champignons هذا هكا، نكبها كاملة هنايا. La crème fraîche ديال الطياب. كاملة هنايا بحال هكا واحد شوية. نزيد واحد المليحه. البزيره. كتجي هاد الاكلة زوينة حتى في الحيمه، حتى هي بزيره مليحة. حتى تعقد ليا la crème fraîche. هانتوما خوتي الفريت ديالي ها هي، كنجيبها كنوضعها هنا جنب الطبسيل. هانتوما خوتي ندير الحيمه ديالي هكا، ونجيب هذيك la crème fraîche نديرها في الجنب هكا خوتي. كنبان لكم هاد الطبسيل ها هو. المهم كندير هذيك la crème fraîche هنايا، هانتوما ما جاتش ديك المغرف تاع اللوح كانت عندك، المهم معليش. نديرو شوية مليحة الفريت. هانتوما خوتي la recette ديالي البطاطا فريت مع la crème fraîche. هانتوما كي كتجي راه كتجي رائعة بالمذاق. ها هو هذا هذوك les champignons هنايا غزاله واعرة خوتي والله. دابا خوتي انا بغيت نفور طويفيره، شريت واحد شوية تاع القمح بلدي بغيت نفورو. عندي هاد الخضيره اللي عندي دابا، هذا عندي خويز غير جهدي انا ما ناكل انايا. ها ما واحد جوج، ها مطيشه قسمتها على جوج مطيشه، ها هي غنديرها تغسل. درت بصيله هنايا، غنزيد هاد les choux ها هو تا هو نقيتو، كنبقى ندير شوية ها هو تا هو غادي نديرو. نفور واحد الطعيمه على الجهد ديالي، ونقطع خوتي هادي الفته الحجريه والفيته بيضاء وخويز زواع، خويز زواع وحده بارك عليا. هذا الجهد ديالي غناكل انايا غياكل. المهم كاينه انا ما غياكل معايا حتى حد. هاد الخضيره قدامي وراني الحيمه درتها في البريمه. هو هذا خوتي كنسلم عليكم كاملين، مكاينش الخيرة. شكرا لكم، شكرا صحباتي وحباباتي، الله يحفظكم ويسهل امركم. هادشي اللي كاين خوتي. غادي نقي هاد الخضيره ونجيب داك الكسكسو شريتو ديال الذبح البلدي، غا شريتو خوتي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين خوتي. حيدوا لي باش ما يجيكمش الفيديو طويل. غنقي الخضيره. ميمي جيتي القطيطه ديالي حبيبتي، شوفي غدوز تجلس، جلست ليا في ديك الجانب ميمي البيضة. جيت عندي يا مرحبا البيضة، مشي شتي جات عندي. المهم اخوتي غنقي هذا ونقي الفيته وهذا، وغادي ندير الحيمه تقلى وهانتوما معايا. دابا خوتي نصبت المريقه ديالي ديال الكسكسو، راكم نتوما عارفين تبارك الله، ما نحتاجش نوريكم، انا كنشارك معكم غير نهاري كيفاش دوزتو. درت مول الدار ديك البطاطا فريت مع ديك les champignons ومع la crème fraîche، جات زوينة تبارك الله. دابا انا درت شوية كسكسو ديال قمح ديال الدار، قمح هذا غا شريتو خوتي، كسكسو ديال قمح بلدي. المهم هانتوما خوتي المريقه ديالي مع الحيمه، شوية حيمه وكنتم عارفين كسكسو كيداير. دابا خوتي غنجيب هاد، غادي درت على الجهد ديالي، ما درتش كثير اللي غناكل انايا. هانتوما خوتي غندير غير بحال الكسكسو العادي وصافي، غادي حبتو شوية غليظة ماشي مشكل، راه خاصو الماء حنا كنزيدوه الماء. وهذا خوتي راه كنشارك معكم غير اليوميات ديالي وداكشي اللي كندوز في النهار ديالي. غندير حتى زويته، هانتوما خوتي غندير زويته غير شوية، غندير زويته بلديه هنايا. هاد خويتي راها البرمة غلات، غادي ندير دابا السميد ديالي في الكسكاس، وانتوما معنا هادي مع ختكم هادي. المهم دوزو معايا النهار وصافي. ايوا هانتوما خوتي، نتمنىكم اللي وصل هنا يدير like للفيديو، دير مشاهده كاملة وبالصدق وبالعداد. الله شاهد علينا، كندير لكم مشاهده بزاف صافي. اللي تعطلت عليه وما دخلتش عنده راه عارفه، راه انا كنتسنى النوبة ديال اي واحد تندخل عنده. وهذا خوتي غنديرو يفور. دابا خوتي نفورتو التويفيره الاولى، ها هي. سخون، نرشو بالماء. ها انتم اخواتي، ها كنشقى جالسة عيانه. هذاك السكسو ديال الدار، داك ديال القمح تيكون حرش. نخليها هكا، نرقدو شوية هكا. راني درت شوية جاد من ناكل انايا وصافي. المهم اخوتي الله يحفظكم ويسهل امركم. اللي وصلت هنا دير like للفيديو ودير مشاهده كاملة بصدق، مرحبا لكم ان شاء الله تعالى. خليه دروكا يشرب داك الماء وداك الشيء وغادي نرجع ليه. خوتي الطعيمه ديالي فورتها، ها هي قصيريه صغيرة على قد الجهد ديالي اللي غادي ناكل انايا. والله مازال ما نكمل، غنكملها كثير عليا. قصيريتي ها انتما قصيريتي خوتي. وهنايا les choux، ها هو مع دابا قصيريه صغيرة حطيت les choux هنا وغادي ندوز به الطعيمه ديالي. وهذا كسكسو قلت لكم ديال القمح البلدي. غنزيد واحد شوية زويته من الفوق، ما درت لا ليده لا والو. انا قلت الله اكبر. ها هي خوتي، هذه هي الطعيمه ديالو. عرفتي العصر انا يلاه دابا كنتغدى. على كل حال هو هذا، bye bye والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله تعالى. الله اكبر.